الرحمن الرحيم. متابعينا الأعزاء، متابعي قناة عبق التاريخ التعليمية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع هذا الفيديو الجديد وتوقعات الأرصاد بسقوط الأمطار في هذا الموعد. ولكن قبل معرفة التفاصيل لا تنسوا دعمنا بلايك والاشتراك في القناة حتى يصلكم كل جديد. فإليكم التفاصيل. حيث أعلنت الهيئة العامة للأرصاد الجوية حالة الطقس المتوقعة وخريطة الظواهر الجوية على كل أنحاء الجمهورية على مدار أسبوع، ومناطق سقوط الأمطار وموعدها خلال الفترة من اليوم الثلاثاء حتى الأحد المقبل الموافق 31 أكتوبر الجاري. ويتوقع خبراء الهيئة سقوط أمطار خفيفة على بعض المناطق خلال الساعات المقبلة. وأوضحت الهيئة في بيانها اليوم أن الطقس سيكون معتدلا نهارا على القاهرة الكبرى والوجه البحري والسواحل الشمالية، مائلا للحرارة على شمال الصعيد، حارا على جنوب الصعيد وجنوب سيناء، لطيفا في الساعات الأولى من الليل، مائلا للبرودة في آخره على الأنحاء كافة. وتشير التنبؤات إلى أن هناك فرصا لسقوط أمطار خفيفة على مناطق متفرقة من السواحل الشمالية والوجه البحري وجنوب سلاسل جبال البحر الأحمر خلال الثلاثاء والأربعاء والخميس. وهذه هي درجات الحرارة المتوقعة خلال الأيام المقبلة. وأخيرا تقبلوا تحياتي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.